لو بتفكري تجيبي باروكة شوفي الثلاث دقايق دول وبعد كده قرري ان كانت تناسبك او لا. بصي يا ستي، انا جالي باروكتين، القصيره اللي انتوا شايفينها دي وواحده تانية طويله هوريها لكم برضو في نفس الفيديو. دي اول باروكه. الباروكه دي فيها فرنشه او فيها قصه من قدام قصيره، فيها فرق من النص زي ما انتوا شايفين، بيبقى من النص بس مش بيبقى من الجناب كمان. يعني ما تقدريش تجيبي الشعر اللي من فوق ده يمين وشمال، اللي قدام عادي تقدري تحركيه يمين وشمال اللي هي القصه. زي ما انتوا شايفينها دي ويفي شويه. هي بتبقى جايه هي ويفي كده، بس بينفع طبعا البواريك دي اسمها الماتيريال بتاعتها اسمها فايبركس. دي بينفع تغسليها وتكويها على درجه حراره قليله، او ممكن تعمليها حمام كريم تترى لما تبوظ معاكي او لما تتكعبل منك. بيجي معاها شرابين زي اللي انتوا شايفينه في راسي ده علشان يلموا شعرك تحت الباروكه، بيبقى جواها مشبك. الحقيقه البواريك دي نوعيتها حلوه جدا والشعر بتاعها كانه طبيعي. الشبكه بتاعتها جوه مريحه والكليبسات بتاعتها رقيقه جدا على فروه الراس. طبعا انتوا عارفين انا بقالي سنين مش بجيب بواريك الا من شيري دي، والحقيقه البواريك بتاعتها حلوه جدا وبتقدر تعرف انا محتاجه ايه. فالباروكه اللي فاتت اللي هي فيها فرنشه دي، خدوا بالكم لو انت مش بيليق فيكي الفرنشه او الشعر القصير بلاش تجيبيها احسن، خليكي في الطويل. ولو انت بيليق عليكي العكس يبقى ايه، يعني تجيبي حاجه تناسبك. مش تجيبي حاجه عشان تعملي بيها بوم، لان هيبان قوي ان انت لابسه باروكه. هاتي اقرب حاجه لشكل شعرك ولونه. مهم قوي تجيبي لون شعرك دي، علشان انا جربت بوريك كتير افتح مني، بصوا بحس ان انا ماشيه شيتا او الناس مش واخده عليا اللي افتح او اغمق او مختلفه تماما عني، فالناس بتفقسها ان هي باروكه. فاول واحده اللي عدت دي هي القصيره دي ويفي. اما دي بقى باروكه ليس. دي انا بحبها وبحب اخرج شويه. اكتر حاجه تخلي الباروكه شكلها طبيعي هي انك تخرجي جزء من شعرك قدام، والجزء ده طبعا يكون نفس لون شعر الباروكه. الباروكه لونها زيتي، انا شعري مختلف شويه عن لونها. شعري غامق بس زيها، بس هو مختلف شويه طبعا. يعني السوس بس اللي هيعرفوا يجيبوها اللي هما بيركزوا قوي. اما في اللوك، في الفيرست لوك كده لما تظهري بيها مش بتبان قوي ان هي باروكه، بتبان ان هي شعرك. بما انك مطلعه بقى البيبي هير ومطلعه شعرك من قدام، برضو دي بتبقى بفرق من النص. لونها حلو قوي، الشعر بتاعها حرير. يا سلام لو كان شعري كده. انا شعري الفتره دي بحاول اعالج فيه بسبب حالتي النفسيه اللي زي الفل الفتره اللي فاتت دي، فبحاول معاه ومش عايزه اكويه كتير. فطبعا بلجأ للبواريك اكتر يعني اليومين دول، او بغير بيها مود مش اكتر يعني. طلعت القصه من قدام وجبتها على جنب كده، حسيت ان في اختلاف شويه ما بين شعري وما بين شعر الباروكه. الاختلاف باين قدامكم اكتر كمان لان انا مثبته اضاءه عاليه رينج لايت، لكن لو من غير الرينج لايت هي في الطبيعه مش باينه بالشكل البشع ده. طبعا بما ان شعري من قدام خفيف فبرضو تحس ان الباروكه تقيله من ورا القصه. حاولت اجيبها يمين وشمال، فانتوا بس حاولوا ان انتوا برضو ايه توزنوا الامور من قبل ما تطلبوا الباروكه، وتشوفوا ايه اللي ممكن يناسب ان انتوا تطلعوا شعركم من قدام. فايوه، فدي هتناسبني لانها شبه لون شعري، بدل ما تجيبي اي باروكه وتلبسيها وتركنيها يعني ما يكونش ليها اي لازمه. وطبعا لو بتفكري تجيبي باروكه شعر طبيعي يا ريت تجربي دي الاول، لان دي بتبقى سعرها رخيص جدا جدا بالنسبه للشعر الطبيعي. ولو حسيتي ان الموضوع لذيذ ولطيف كملي في وهاتي واحده طبيعي تعيش معاكي اكتر، غسيل ومكوى بقى للعمر يعني زي ما بيقولوا كده. وابقوا اكتبوا لي بقى انهي باروكه عجبتكم اكتر وشجعوني في الفيديو. باي باي.